احلى سلام من ملالا كيتشن. اليوم في كوزينة ملالا جبت لكم طاجين جزائري عنابي، يعني طاجين تاع عنابه ولا تاع الشرق. Généralement ماشي كيما طواجين حنا اللي نطيبوهم في الغرب، بصح c'est une explosion de saveurs. طاجين مفرمج وبنين بنين بنين، حاجة مختلفة على اللي موالف نديروها. اروحوا معايا، بسم الله نبداو la recette. هنايا كنت حاسبه روحي راني نصور وما كنتش نصور، بصح في مقلاة درت صدر تاع دجاج، خليط التوابل تاع الدجاج، حبه بصله، سكينجبير، كركم، الملح، الفلفل الاسود وشوية معدنوس. قليتهم مليح. كي تخلي طياب مليح في هذيك القطع تاع صدر الدجاج، هنا سلقت زوج حبات تاع البيض، درت الخليط تاعي dans un récipient كيما راكم تشوفوا. زدت هنايا le fromage، هنا لازم كمية معتبره، نعرفوا بلي صحاب الشرق يديروا بزاف le fromage في الطواجين تاعهم، donc ديروا كمية معتبره. المعدنوس زدت هنايا يمدلي un goût très très bon، ونخلط مليح مليح الخليط تاعي. هنايا نزيد كمية تاع البيض على حسب la consistance اللي راني باغيتها. انا مبدئيا درت 5 حبات تاع بيض، لكن غادي بعدها في la vidéo تشوفوني زدت 3. هنا زدت du fromage râpé، يعني طبق رائع بنين، هنا غير البنه في البنه. زدت الكمية المتبقية تاع المعدنوس غتعطيني couleur رائعة على الطبق. هنايا كتشوفوا الطبق تاعي راه شوية ناشف، donc زدت له 3 حبات تاع بيض وخلطته مليح. زدت له هنايا هادوك البيضات اللي سلقتهم ونقيتهم وقطعتهم كيما هكا قطع. Donc voilà، هذه هي la texture اللي راني باغيتها انا le طاجين تاعي. Voilà، donc c'est ça، تجيني كيما هكا. هنايا entre-temps كنت دهنت un plat à four وغادي نجيبه ونحط فيه الخليط تاعي. Déjà هكا راهي شهي، زدت له الفرماج باش يجيني مفرمج وبنين. دخلته ال four لمدة 30 حتى 40 دقيقة على 180 درجة، بعد شعلت له الفوق حمار. يعني طبق أكثر من رائع. أنا ننصحكم تزيدوا الخليط هذا تاعكم des frites en petits dés ولا تقلوا قليه بطاطا معاه، يجيكم طبق كامل متكامل. تزيدوا معاه غير une salade verte وبس. ولا فكرة واحدة اخرى، طيبوا اللحم مع شوية حمص وتقطعوه كيما طاجين الجبن، يجي تقديم اكثر من رائع. J'espère يكون عجبكم الطبق تاع اليوم في ملالا كيتشن. نقول لكم شهيتكم في الجنة والسلام.